لا إله إلا أنت الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المغيث الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. اللهم إنا نسألك باسمك الطاهر الطيب المبارك الأحب إليك الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت وإذا استرحمت به رحمت وإذا استفرجت به فرجت. اللهم إنا ندعوك الله وندعوك الرحمن وندعوك البر الرحيم وندعوك بأسمائك الحسنى كلها ما علمنا منها وما لم نعلم يا من لا تخفى عليه خافية في السماوات والأرض يا من هو في سلطانه قديم يا من هو في جلاله عظيم يا من هو على عباده رحيم يا من هو بكل شيء عليم يا من هو بمن عصاه حليم يا من هو بمن رجاه كريم يا من لا يرجى إلا فضله يا من لا يسأل إلا عفوه يا من لا يدوم إلا ملكه يا من لا سلطان إلا سلطانه يا من وسعت كل شيء رحمته يا من سبقت رحمته غضبه يا من أحاط بكل شيء علمه يا من ليس كمثله شيء يا فارج الهم يا كاشف الغم
يا غافر الذنب يا قابل التوب يا خالق الخلق يا صادق الوعد يا موفي العهد يا عالم السر يا ذا الرحمة الواسعة يا بديع السماوات يا راحم العبرات يا مقيل العثرات يا ساتر العورات يا محيي الأموات يا منزل الآيات يا مضاعف الحسنات يا ماحي السيئات يا شديد النقمات نسألك باسمك يا مصور يا مقدر يا مدبر يا ميسر يا مقدم يا مؤخر يا رب البيت الحرام يا رب الركن والمقام فيا ذا المن ولا يمن عليك من علينا بفكاك رقابنا من النار من علينا بفكاك رقابنا من النار من علينا بفكاك رقابنا من النار اللهم اكتب لنا في هذه الليلة المباركة سعادة لا نشقى بعدها أبدا اللهم اكتب لنا رزقا كاملا واسعا وادفع عنا السوء والشر كله اللهم احفظنا من كل بلية ومن كل عقوبة ومن كل آفة نزلت أو تنزل من السماء إلى الأرض برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم الذي إذا سألك به السائلون أعطيتهم سؤالهم وإذا دعاك به الداعون أجبتهم وإذا استجارك به المستجيرون أجرتهم وإذا دعاك به المضطرون أنقذتهم وإذا ناداك به الهاربون سمعت نداءهم فإنا نسألك يا حي يا قيوم بذلك الاسم العزيز العظيم ندعوك لذنب لا يغفره غيرك اللهم أتينا ببابك مخطئون أتينا ببابك مذنبون أتينا ببابك معترفون قد ضاقت علينا الأرض بما رحبت وضاقت علينا الحيل لا ملجأ ولا ملتجأ ولا منجى منك إلا إليك فها نحن وقفنا بين يديك أصبحنا وأمسينا مذنبون فقيرون محتاجون لا نجد لذنوبنا غافرا غيرك ولا لكسر قلوبنا جابرا سواك اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا
واقض عنا ديوننا واشف مبتلانا ومرضانا